Voilà, bismillah, wassalatu wassalam ala rasulullah, assalamu alaikum. Me voilà revenu اليوم avec une idée de recyclage. Là كان عندكم هذاك لو با تاع لو سيبور تاع لا تيليفزيون. ما عليكم الا تتبعوا لا فيديو jusqu'à la fin pour voir comment que je l'ai fait. Voilà, شوفوا. Dès que j'ai mis les parfums de mon mari à la gauche, j'ai fait une bougie au milieu pour les séparer. ونتاعي انايا على فوالا وليت معاكم باش نخدموا هذاك اللي قلنا نلقاوه في لا تيليفزيون. نلصقوا لا تيليفزيون في السور وهو هذا لو سيبور اللي نورمالمون يقف عليه. نحكموا نحيو له هاد لي بلاستيك من اللورا. انا جي كومونسي انلفي enfin هامديك نحيوهم. سي دي بلاستيك برك ملاصقين يتنحاو فاسيلمون نورمالمون. فوالا راهم يتنحاو. نحكمو اون لو نيتوا افيك ان بو دالكول بيان سور. نحيولو كاش غبره كاش فوالا نحيولو الغبره بيان هكا. نحيوها نستيكيوه بيان بال افيك كوطون فيه الكول. نخليو فيه حتى تخشى باسكو صافي لونطون ملي لصقنا لا تلفزيون وهو مخبي. انا قلت لكم جو ريسيكل دوبي لونطون صافي 20 طون درك وانا جو ريسيكل. دونك الحاجه اللي نلقاها بلوس دو 20 طون الحاجه اللي نشوفها نخبيها ça peut servir une autre fois. فوالا هاوداك جو لي نيتوايي. انا عندي هادو تاع القجوره تاع القجوره سورتو. انا هادو جي لي ريكوبيري. عندي قجوره ما طيشتهم خبيت هادو. نحتاجو هذا نحتاجو باسكو هذا عنده دي ترو هنايا اللي كان لاصقين التلفزيون. قلت نحط فيها من فلور بور لي كاشي. نحتاجو رجلين بيان سور سا سورتي لي بوانيي. نحتاجو شمع سيليكون بيان سور لو بيستولي. هذا واش نحتاجو بربي ان شاء الله سي تو سكون ا بيزوان. دركا نرجع مع نحي هذوك لي هادو لي بلاستيك اللي من اللورا ونرجعو باش نخدمو لو بلاطو تاعنا. وليت باش نقول لكم بون جي ريوسي اونلفي هادو لي بو دو بلاستيك. هادو لي بو دو بلاستيك اللي يتحطوا نورمالمون هنا. هذا ما عنديش ما نحيه نخليه جو في لو ليسي فاصون جو بو با لونلفي ماهوش مفيسي سي لي انتيغري. بيان سور يفو لي غاردي هادو ما ترميوهمش خبيهم في مضرب. اون سي جامي تجيكم كاش نهار تحب تقولوا نرجعوا التلفزيون سور لا طابل ولا او موان فوز الي لي روتروفي. فوالا نحكمو نديرو بيان سور سيليكون منا في لي بواني. تقدروا باغ اكزومبل تديوه هذاك اللي يدير لي ميغواتي يخرب لكم باش تلصقوا بالليفيس. انا جو فو جوست فيغ هكذا بال اوي اتونسيون سي شو. فوالا ديروا لا ميم ديمونسيون ولصقوه. حبيت نقول لكم نو فات با لا بيتيز كو جي فات موا. ولي لصق الرجلين دابور رحت لصقت لي بواني افون ما ندير لي بيي. نديرو لهم تاني سيليكون. هادو يتباعو عند لا ميرسوري. لي بيي هادو يتباعو عند لا ميرسوري. فوالا وين هما فوالا 4 نديرو 4 نديرو 4 ولو 5 نديروه في الوسط هكا بور ساسوري بلي ما يتحركش. فوالا لصقنا لي 4 بيي. قلنا مازالو نديرو واحد هنا في النص. لصقوهم مليح بالسيليكون باش ما يطيروا الكمش. دركا بعد ما لصقنا الرجلين ولصقنا لي بوانيي تقدروا تخليوه كيما راه هكذا سون لوي راجوتي كوا كو سو سوا. تقدروا تحطوا له هاد لاغوز قلنا باش نخبيو هاد الواحد ولكن راح نديروه بور ديكوراسيون ما كان له لاغوز. فوالا انا قلت نزيد له هذاك لي بيرل. فوالا هكا تو لو تور. نتوما وزات لي قلت لكم تحبوا تخليه ديجا هكا راهو باهي.
ديجا هكا راهو باهي تحطو فوقو لي غاتو ولا لي بارفان ولا المهم vous l'utilisez comme vous voulez pour décoration ولا pour servir. انا راح نزيد له هاد enfin je vais voir اللي كنزيد له هادو ولا autre chose. Voilà, finalement j'ai changé d'avis, mais je vais pas lui mettre هادوك les perles حطيتهم جاو هكا عربش. J'ai pas beaucoup aimé. Je vais pas mettre تاني la fleur. حطيت une bougie que j'ai faite moi-même à la maison. Une bougie faite par moi-même. خطرة أخرى ندير لكم la manière هذه de faire les bougies pour cacher هاد les trous. J'ai mis les parfums de monsieur mon mari par là maintenant et les miens par ici. Finalement je vais faire un présentoir de parfums et de maquillage.